السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اول حاجة كنبغي نرحب بالبنات اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بكم ونتمنى نكون عند حسن ظنكم. وكنشكر البنات اللي متبعيني من البداية، كنقول لكم شكرا على التتبع ديالكم. المهم البنات، جيت لالكركون، لقيت هاد ال tienda فيها دايرين فيها 60%. كاين حاجات اللي دايرين فيهم 60%، كاين الحاجات اللي دايرين فيهم 50%. زوينة هادي فيها. المهم هي جات هنا en face. بالنسبة للبنات اللي ما عارفينش، راها en face مع ميديا مارك ومع كيابي في الكركون. ها هي كما كتبان لكم، هي جات هنايا، يعني جات مقابله مع كيابي ومع ميديا مارك. كتعجبني انا هاد ال tienda، وقت ما جيت الاركركون كنطل فيها طليله، لقيت فيها هاد التخفيضات، قلت نشاركها معكم. المهم هادو حتى هما راه ناقصين فيهم، دايرين لهم 8 اورو، المهم 9 الاورو كنظن. وهذا الكبير ديالو، هذاك moyen، وهذا الكبير داير ليه 11 الاورو. هذه الطابله ديال اللي بغات تحطها هكا في، حتى هي ناقصين فيها، حتى هي دايرين فيها التخفيضات، اللي بغات تحطها في التراسه كتجي زوينة، فيها جوج كراسة. وهذا بلاطو ديال القهوة حتى هو دايرين فيه، المهم كلشي دايرين فيهم، ناقصين فيهم، دايرين ليه 6 اورو. هاد المخيدات 9 الاورو. هادو هنا دايرين 30%. وكاين هادو تما ديال الكابسوله ديال القهوة تما ناقصين فيهم. دايرين لهم 4 اورو. وهاد الكيسان البنات 1 اورو، لا غلا على مسكين 50%. 6 الكيسان ب 1 اورو. اللي خاصها كيسان، يلا البنات جريو، اللي خاصها كيسان راهما غير 1 اورو. 6 الكيسان ب 1 اورو. شربي بغيت تغسليهم هرسي، ماشي مشكل، ما تكيسيش عليهم لانهم رخاص. هادو حتى اللي خاصها زلايف الرمضان، هما هادي كاينه هاد فيها 4 زلايف، وهذيك الكبيرة ديالهم. وهادو هنا هادو ديال الماء دايرين 3 اورو، يعني راهما ناقصين البنات. كاين الحاجات اللي ناقصين فيهم كما قلت لكم 50%، وكاين الحاجات اللي دايرين ليهم ناقصين 60%، وكاين اللي ناقصين 30%. المهم البنات كملوا الفيديو حتى الاخير باش الا ما ربنا تكونوا كتقلبوا على شي حاجة وتلقاوها فيها ال tienda وتلقاوها فيها التخفيضات، فيها ناقصين فيها، تمشيو تاخذوها. هذه ديال ال dessert، وهاد ال batidora حتى هي ناقصين فيها. شوفوا شحال فيها من pièce، ديري لها 30 الاورو. هذه حتى هي ديال ال dessert شكل اخر. هذه ديري لها، هذه بلا ما فيهاش الغطا ديالها. هادو تما زوينين البنات، تما مرخصينهم ديال العطريه، الثمن ديالهم دايرين ليها 6 اورو 50، 96، سمحوا لي، حيت كنجي عدا كنسجل كتكون الموسيقى ما كنحيد الصوت، كنجي عدا كنسجل، يعني الثمن اللي كنشوفو معكم هنا هو اللي كنقول لكم. هذه حتى هي ديال الزيت والملح، وهذا دايرين ليها 6 اورو كما شفتوا، يعني الثمن انا جاني مناسب الصراحة. هذه حتى هي اللي خاصها، هذه راه دايرين لها 7 اورو. هذه 3 اورو. وهذه ديال المعالق 6 اورو كنظن، 6 اورو شي غتكون 7 اورو. هذه 3 اورو ديال بابيل. وهادو اللي كيداروا فيها الماس ديري لها حتى هي 6 اورو 95، يعني 7 اورو. حتى هي زوينة، كتجي في الكوزينة تحطيها بالكوزينه بالماس ديالها، كتهنيك من الماس. وهادو البنات ديال فطور تركي اللي كيعجبوهم، انا كيحمقوني، عندي انا شاريه منهم. هذه تاي ديال البيتزا، كله شنو كيعجبها تحط فيهم، ماشي بالضبط ديري فطور تركي. ديري لها 6 اورو. وهذه نديري لها 10 اورو. وهاد الطويلة هذه حتى هي عندي، كنت خديتها من هنايا نيت. الثمن ديري لها 12 الاورو. وهذه ديري لها حتى هي 12 الاورو. هادو ديال الزبدة وال confiture ديري ليهم، المهم الثمن داز راكم غتكونوا شفتوه. هاد الشوايه حتى هي plancha، ديري لها 30 الاورو، 30 سي. المهم البنات ما تنسوش ليا اللايكات، جمجموا ليا الفيديو، جمجموا ولا تخمموا. التعليق ديالكم الزوينة حتى هي ما تنساوناش بها، تعطونا الاراء ديالكم. وهاد ال tostadora ديري ليها حتى هي 26، كانت ب 30 الاورو كما كتشوفوا. يعني كلشي ناقصين فيه، كلشي ناقصين فيها البنات. خاصاتكم شي حاجة سيروا دابا قبل ما يرجعوا الثمن الاول. هادو تما جوج ديال الكغاطا ديال الفران، ديري فيهم اي حاجة، الحوت ولا الكغاطا اللي بغيتي. تما بجوج ديري لهم 9 الاورو. وهاد المقالي يعني ما خفاف ما تقال، هزيتها انا الصراحة ديري لها 8 اورو، كانت 16 الاورو. هزيتها كما كتشوفوا، ماشي من هذيك الثقيلة وماشي من الخفيفة. انا باش نقول لكم اللي كاين، اللي انا جاتني بين وبين. هذه اللي ثقيلة، واعرين هادو. هادو كيسان ديري لهم 8 اورو، زوينين هاد الكيسان. 6 ب 8 اورو. وهاد الخويتمه ديال السرابت ديري ليهم كل الحاجة والثمن ديالها. بحال هادو ديري لهم 4 اورو، فيها 4 زويونين، يعني بحال 1 اورو الوحدة. كاينين في الاشكال نتوما كما كتشوفوا. هادو ديري ليهم 2 الاورو 49، الحق فيهم جوج. هادو 3.99 فيهم حتى هما جوج. فيها كل شيء البنات، tienda كبيرة. انا كنهضر بالنسبة اللي ما عارفينهاش، اما اللي عارفينها راه فيها التخفيضات اللي بغيتو تمشيو ليها. كلشي ب50%. هادو الكورتينات هنا كل حاجة والثمن ديالها من طبيعة الحال. بحال هادي ديري ليها 8 اورو. هادي ديري ليها 7 اورو و45 سنتيم. هاد الموينطات ديري ليهم تما 10 اورو، زويونين هادو. 17 18 الاورو كانوا ب30. هاد الكورتينه زوينة حتى هي مضوبله. ما عرفتش ما شديتش على الثمن. بعد المرات كتكون معايا بنتي كتبرزطني. هاد المانتيل دايرين لي 3 اورو، هذا حتى هو 3 اورو. وهذا 6 اورو. هاد ال veilleuse ديال بيت النعاس دايرين ليها 6 اورو، كانت 10 كنظن. لا الثمن ديري لها 10 اورو، سمحوا لي مع شفت الفوق. هادو ديري لهم الثمن غير فحال بريمارك، 11 12 الاورو، يعني في اكسيون رخاصه البنات. كتصورت لكم في اكسيون راه غير ب6 اورو بالنسبة اللي باغيين هادوك الزريبيات هادوك. وهادو هاد الكلتشه دايرة شحال الثمن؟ 30 الاورو. كل حاجة والثمن ديالها كما كتشوفوا. صافي البنات صورت لكم كل شيء، وجيت هنا للبيبكو حداها يعني في جنبها، دخلت حتى نشوف شنو فيها من التخفيضات. ما صورتش الروبه، الحوايج ما صورتهم، صورت غير هاد جيت غير جهة ال décoration نشوف الا كاينه شي حاجة. يعني كما قلت لكم بيبكو راها جات في جنبها، في قريبه لها حتى هي، لقيت فيها حتى هي دايرين فيها التخفيضات. شوفي بحال هذه جابوها زوينة، هذه دايرين لها 9 الاورو. كاينين شي حاجات اللي دايرين فيهم التخفيضات، هذه دايرين لها 12 الاورو. وهذا دايرين ليه 6 اورو. هذا ناقصين فيها البنات. كان ب7 اورو وداروا ليه 5 اورو، يعني ثمن مناسب. هذا 5 اورو حتى هو، وهذا حتى هو ناقصين فيه، كان ب5 اورو وداروا ليه كان ب4 اورو، سمحوا لي، داروا ليه 3 اورو. هذه تاهي ديال الشميعات. هذا الثمن ديالو 4 اورو. هذه تاهي ديال كتعلق في الحيط، الثمن ديالها 15 الاورو. وهادو هنا فوندات ديال المخاد. تما ناقصين فيهم. هاد الكورتينات حتى هما ناقصين فيهم. المهم البنات الفيديو قرب يتسالى، ما تنسوناش باللايكات ديالكم والتعاليق الزوينة بحالكم وال partage مع الاهل والاحباب، واللي ما مشتركاش تشترك في القناة فضلا وليس امرا، وتفعل الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد. وشكرا لكم حيت وصلتوا حتى لهنا، شكرا على المتابعة ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.